ربي اللي يشكر يعلم وكو. حاتم انا اثرت موضوع مهم ياسر البارح اللي هو مش عيب انك تشكر والله بالحق سبحان الله، اما اعلم الناس مش ماشي انت واحد في رحله وما في بالكش تتفاجئ شكلا ما يظهرش يشكر فهمني ولا ويشكر وبربي ثمة علات ثلاثه يتنحاو اكل خدة عاليه هذيك الساعه يزينها وتعب لا ورجع علي التعب، رجع علي التعب هذه تتنحى جمله بربي راهو كان واحد قال لك رجع علي التعب ما تصدقوش ولا قريش فهمني ولا اقوى تعلق قال محسن كليماتيزور ينفخ كده شنو علاقه الكليماتيزور بالشخير الله اعلم خويا ربي.